السلام عليكم، ناخذ محمد من الشفشاون. السلام عليكم. الو، السلام عليكم اختي امينه، كي دايرة؟ لاباس؟ عليكم السلام ورحمة الله، مرحبا، الحمد لله. شكرا موصول للاستاذ عبد الرحمن. حياك الله جزاه سيدي عنا الكريم. خيراً. شكرا لك. بارك الله فيك. عندي واحد جوج الاسئلة استاذ، الله يخليكم. السؤال الاول كيتعلق يعني انا الزوجة ديالي يعني جابت شيء من الاموال من الاب، الدار ديالها، يعني على الاب ديالها توفى رحمه الله، واحد المبلغ، وبغيت نبيع الارض ديالي ونعطيها هذيك، نعوض لها الفلوس ديالها. الزوجة ديالك مالها؟ يعني ورثت واحد القدر من المال من الاب ديالها. ايه، وعطاتو رحمه لك؟ الله، ولكن سلمته لي انا وصرفته انا. دابا انا وياها ما عطناش دراري، يعني قدر الله ما شاء فعل، ما عطناش دراري. المده ديال واحد 24 سنة ديال الزواج دابا. خير ان شاء الله. دابا ان شاء الله بغيت نبيع الارض ديالي ونعطيها، نعوض لها الفلوس ديالها. حقها، يعني الفلوس ديالها. واش ما كاينش شي اشكال في هذا الشيء هذا؟ واخا، طيب. محمد كان خدا شي فلوس من عند مرتو شحال هادي، تيقول واش دابا الا بعت شي ارض ورديت لها دوك الفلوس واش ماشي مشكل؟ يعني كيهضر فيما يخص زعما الارث. نعم، هذا الورثه. ما دام عطاتهم لي على اساس انه دين، خصهم يرجعوا له. والمسلم يعني معروف انه اذا اؤتمن ادى. راه عطيتك امانه، رجع لي الامانة ديالي. فهذا مال لزوجتك يعني تستحقه، خصك تعطيه لها ان شاء الله تعالى.